النهارده يا حبايبي عملنا مع بعض تجفيف النعناع في الميكروويف بطريقه بسيطه. خشوا الفيديو شوفوه. لو عندك ميكروويف وعاوزه تنشفي نعناع مستعجله ومحتاجاه ما يكونش عندك نعناع مجفف، بتخش ان شاء الله في الفيديو وتشوفي احنا جففناه ازاي في الميكروويف بطريقه بسيطه. وان شاء الله المره الجايه هنعمل تجفيف الملوخيه. بصوا ناشف ازاي، ما خدش اكتر يعني اقل من دقيقه في الميكروويف. انا عامله برضو كميه صغيره، دي كانت حزمه فقلت اجي اعملها اجربها وطلع جميل جدا ولونه جميل زي ما انتم شايفين. خشوا الفيديو وشوفوه. السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ ان شاء الله يا حبايبي النهارده هعرفكم ازاي تنشفوا النعناع او الملوخيه. لو حبيتوا تنشفوا ملوخيه انا هعمل لكم حلقه ان شاء الله بالملوخيه، بس لما اجيب ملوخيه. انما النعناع هو النهارده هقول لكم ازاي تنشفوه. بنجيب النعناع نغسله ونسيبه لحد ما ينشف من الميه خالص كده، وهنحطه في الميكروويف لمده ثواني. انا كده يا حبايبي حطيت الطبق في الميكروويف اهو، الميكروويف شغال. هظبطه بقى وهاخد بالظبط ثانيه، يعني مش اكتر من ثانيه ثانيتين يعني كده. احس ان هو خلاص كده كويس قوي. افتح عليه ونشوف مع بعض. هو لسه شويه ما لحقناش نكمل الثانيه، نعيدها تاني. بصوا يا حبايبي هو كده اخد اقل من دقيقه في الميكروويف، اخد اقل من دقيقه. بصوا ناشف اهو. لما تكوني محتاجه ان انت تعملي نعناع ناشف مثلا تستعمليه في حاجه وما عندكيش وعندك طري اهو، تقرطفيه تغسليه وتقرطفيه لما ينشف من الميه وتحطيه في طبق. ولو عندك ميكروويف هتحطي فيه، لو ما عندكيش ميكروويف ممكن تحطيه في الفرن كهرباء وتتابعيه. انما في الميكروويف ما كملش دقيقه. بصوا الجمال ناشف وزي الفل اهو، وبلونه زي ما هو. وكمان النعناع ده يعني ما كانش قد كده، كان نعناع الورق الصغير. يا رب تعجبكم الطريقه يا حبايبي وتجربوها. احلى نعناع مجفف في الميكروويف.